انا معظم الوقت ببقى مغمضة عناية ولو فتحت ببقى ببصة في مكان ما فيه يعني مش ما فيهوش ناس بس على اضاءة كاميرا معينة مثلا مركزة فيها هاي ما بعرفش هركز في مع مع الجمهور اللي حاضر مع حد معين لانه هو مسلا لو بص في تليفونه انا هدقى وانا بخاني لو لفت كده هحس انه مش منتبه لي فانو بركزش مع الناس بركز اكتر في بوينت معينة كده افضل بص عليها وتلت اربع الوقت ببقى مغمضة علشان انا بقى مستحضرة لحالة بتاعت الاغنية اللي انا بغنيها ويا سلام لو في حد بقى ركزت فجأة بعيني كده لقيت حد متسلطن قوي ومبسوط قوي بفضل بصله هوتو للحفلة دي ممكن تحسن يعني بشكل كبير ممكن يكون ظلم للفنان لانه احنا كمطربين مصريين احنا انتماءنا الاول والاخير لبلدنا يعني مش لاي حتة تانية ده اكيد والجمهورنا اللي بيحبنا في اي دولة يعني الجمهورنا في مصر ده اللي طلعنا وكبرنا وعملنا اسامي واسمعنا ودعمنا لكن في اي دولة عربية انت ليك جمهور بيحبك وصلت له علشان انت ابن مصر اللي جمهور مصر دعمه وكبره مش معنى ان هو بيشكر جمهور تاني انه بيهدر مصر او جمهور مصر حقها بالعكس خالص ده انا ببقى شايفة انه لما جمهور تاني يرحب بيك ويكبرك وانت تشكره ده نجاح لمصر ونجاح لجمهور مصر اللي كان سبب في ظهورك يعني انا حصلت معايا كزا مرة وانا واقف على المصرح في اي دولة من الدولة العربية الجمهور بيقولك تلاقي واحد بيقولك تحيا مصر يعني وهو مش مصري فتحيا مصري ليه علشان طلعتك علشان انت فنان مصري طلع من البلد دي في وسط جمهورها اللي هو معروف انه هو يعني سميع لدرجة كبيرة جدا واصل الفن واصل الثقافة نجاح ليكو يعني نجاح لينا احنا في الاخر كمصر اهم ما بيبقاش مقصود غير بس الشكر وتقدير الناس اللي بتقابلنا بحب مش اكتر مفيش يعني انا شايفة انه مفيش حاجة اسمها صوت مصر لانه مصر اصوات مش صوت واحد مصر يا ما طلعت يعني ومش سهل تتلخص في صوت واحد مصر عندنا فلان وفلانة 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 عندنا اسامي كتير قوي اصوات مصر ولو انا هختار صوت مصر هقول كوكب الشرق ام كلسوم لو لو لازم يعني يبقى اللقب ده بيطلق على حد فهي ست ام كلسوم غير كده مصر صعب تتلخص في صوت حد واحد مش تقليل ولا يعني ولا ان احنا مش بندي لحد ده حقه لكن ظلم كبير لدولة كبيرة بحجم مصر بفنها بثقافتها بتاريخها بالسنين الكبيرة اللي بتدرس في الفن اللي هي اصلها مصر انها تلخص في صوت واحد فانا بالنسبالي لو في لازم يبقى صوت مصر هي كوكب الشرق ام كلسوم